سلام، انا امين، واليوم غادي نيابيو على كيفاش نبريباريو ال concours تاع bac plus 2. في البداية كنبغي نشكركم على كاع ال support اللي عاونتوني في هذاك الفيديو اللي قبل، وان شاء الله الفيديوهات اللي جايين يكونوا احسن ونعاونوا اكبر عدد ممكن من الطلاب والتلاميذ. concours bac plus 2 هو concours كيدوزو صحاب la fac ولا FST ولا EST وال BTS، اللي كيخليك دوز المدارس كبار بحال l'ENSIAS و l'INPT و l'ENSIA و l'ENSEM و l'ESI و l'ESITH. بزاف تاع التلاميذ اللي كيفشلوا في concours تاع post-bac وما كيجيبوش les écoles بحال l'ENSA و l'ENSAM وكيمشيو ل FST ولا EST ولا fac وال BTS، تماك بحال كيفقدوا الامل وكيجيوهم الاحباط بانهم راه خدموا بزاف في الباك وجابوا des très bonnes notes، وفي الاخر ما كيمشيوش المدارس اللي هما كانوا باغيين. بالعكس، هذا ال concours تاع bac plus 2 كيحل لك البيبان لواحد المدارس اللي احسن بزاف من المدارس اللي كنت دوز لهم ب concours post-bac. غير هو كاين واحد النقطة ضروري خاصكم تعرفوها، هو بان concours تاع bac plus 2 راه مريسكين بزاف، حيت ما كتهزوش كلشي ولا pourcentage راه قليله بزاف بان كتهز. كاين المدارس اللي كيهزوا 10، كاين المدارس اللي كيهزوا 14، كاين المدارس اللي كيهزوا مثلا 20، فهمتي؟ العدد كيكون قليل مقارنة ب concours ات تاع post-bac. المهم، بالنسبة ليا كيبقى اكثر خيار امن يا اما دوز concours ات post-bac وتجيبهم direct، ولا تقرا عام في l'EST ولا la fac ولا la FST ولا ال BTS وتعاود دوز les concours ات تاع ENSA ولا ENSAM، حيت الباك يبقى صالح عامين وعندك الحق تعاود دوز les concours. ندوزو دابا شنو كيكون في هاد les concours ات. concours ات تاع bac plus 2 كدوزو غالبية في المات والفيزيك والانفو واللونجلي والفرونسي. الفرونسي واللونجلي ما كيكونوش في كلشي، ولكن معظم les grandes écoles كدوزو في ال maths وال physique وال info. المهم، بالنسبة لل maths، ال maths كينقسم لجوج تاع les parties، partie تاع l'analyse و partie تاع l'algèbre. نقول لكم الدروس: l'analyse كدوزو في les fonctions، dérivée، continuité و limites، كدوزو عاوتاني في les suites numériques. هادو les bases خاصكم تكونوا عارفينهم باش تقدروا تقراو les دروس اللي جايين من بعد. خاصكم تقراو les séries numériques، séries et suites de fonctions، séries de Fourier et séries entières. من بعد تقراو les intégrales و les intégrales généralisées. فين تساليو منهم دوزو les intégrales par paramètres، وكاين عاوتاني داس تاع les équations différentielles، développement limité، fonctions avec plusieurs variables، les polynômes و les nombres complexes. Partie تاع l'algèbre كاينه les matrices، déterminant، les applications linéaires، l'espace vectoriel، réduction d'endomorphisme، اي algèbre linéaire كامل. كاينين شي مدارس اللي كيزيدوا واحد ال partie كتسمى algèbre bilinéaire. وبالنسبة لل physique كيحطوا فيه mécanique de points، mécanique de solides، électrostatique، électromagnétique، électrocinétique، électronique. L'info ميمكن لكش تعرف شنو يقدروا يحطوا لك، ولكن غالبية كيحطوا لك langage C، structures de données، مثلا les commandes Linux، l'assembleur، وكيحطوا لك واحد l'algorithme كيقول لك شنو هو ال résultat ديالو ولا مثلا شنو هو ال partie اللي ناقصه منه. المهم، نعاود لكم دابا l'expérience ديالي en détail. المهم، اول مرة فين دخلت l'EST وعرفت بان كاين les concours تاع bac plus 2، صافي قررت مع راسي بانني غادي ندوز هاد les concours ونحاول نجيب les grandes écoles. واخا بان ال pourcentage تاع ال DUT كتكون قليله بزاف باش يدوزو لهاد les écoles، ولكن الا كانت عندك فرصه، واخا ال pourcentage تاع النجاح ديالها 1%، سيرو توكل على الله، راه اي حاجة ممكنه. S1 شنو كنت درت فيها؟ كنت كنطل على les concours كيفاش دايرين وكنكتشف شنو هما الدروس، يلا كنجمع les informations، حيت كنت هذيك الساعة باقي ما عارف والو. كنشوف les concours مثلا تاع l'ENSET ما كنفهم والو، كنشوف les concours تاع l'ENSIAS كنزيد ما كنفهم والو. من بعد شنو درت؟ عرفت بان هادشي راه خاصو النفس وخاصو الجهد بزاف، donc ما خاصكش هنا تفقد الامل وخاصك تبقى مكمل. في ال S1، S1 حاولت نجيب la note maximum بزاف، يعني صافي نسيت قضية تاع les concours ات، بقيت كنركز على نحاول نجيب la note تكون طالعه. نفس الهضرة في S2. علاش؟ حتخيل معايا انت كت préparer وما جايب السوي باش يلا تمشي دوز les écoles. تخيل معايا كت préparer وانت ما قادش تمشي دوز les écoles، donc راه بحال كتضيع غير الوقت ديالك. صافي، فين سال العام الاول وكان عندنا stage d'observation، انا شنو كنت كندير في هذيك اللحظه؟ انا عارف بان ال possibilité باش ندوز les concours ات تاع bac plus 2 ضعيفة بزاف، donc كنت كن préparer les concours ات تاع post-bac. في وقيته تاع stage كنت كن préparer les concours ات تاع l'ENSA و l'ENSAM، كنت كن préparer ال maths. صراحة ال maths ديما كنت كن préparer ليه، physique كنت كنخليه هو السيمانة الاخرى. صافي، فين تلاحوا les seuils؟ صراحة ما جبت ال seuil تاع l'ENSAM، كان عندي فرق تاع 0.01. الصراحة هذه القضية تاع ال seuil كتكون صعيبة بزاف. جبت ال seuil تاع l'ENSA وجبت ال seuil تاع ال médecine، ولكن ما مشيتش دوزتهم حيت قلت نكون بحال خسرت عام من l'EST، donc صافي قلت نكمل فيها ونحاول نجيب les concours تاع bac plus 2. صافي، فين عرفت راسي ما مقبولش في les ENSAM و les ENSA، صافي مشيت كن préparer. préparé ت مع المحسن المسكي، نخليكم القناة ديالو في ال description ديالو. préparé ت مع algèbre linéaire، صراحة فهمت معاه مزيان. من بعد مشيت خدمت les concours ات تاع l'ENSET بالضبط، غير les parties تاع les algèbres، حاولت نفهم les questions. وكيفاش la méthodologie ديالهم les concours تاع l'ENSET. صافي، هذا كان هو العام الاول ديالي في l'EST وكيفاش كن préparer les concours ات، ولكن الخدمة بجد كانت في العام الثاني S3. S3 كانت مشارجيه بزاف، عامرة ب les projets، عامرة ب les examens. صافي، تماك بقيت مركز على la note، كنحاول نجيب la note ال maximum ديالي. une fois سالات S3 وجاتنا العطلة تاع الربيع، كانت فيها 2 سيمانات، مشيت راجعت l'algèbre linéaire اللي كنت مخليه من الصيف، عاودت خدمت les concours تاع l'ENSET، كنخدم الجبر حيت هو كنت ضابطو مزيان، وخدمت حتى les questions تاع l'analyse، وانا ديك الساعة ما مراجع حتى cours في l'analyse، يعني بحال غير مليوح. انتم دابا تقولوا هذه مثلا méthode خايبه، ولكن انا شنو كنت كندير؟ كنت كنشوف مثلا exercice مثلا في ال polynôme، concours تاع l'ENSET مثلا، انا ما قاريش les polynômes، شنو كندير؟ كنمشي نقرا هذا ال cours تاع les polynômes، عاد كندوز l'équation اللي جاية équation différentielle، كنمشي نقرا ال cours تاع les équations différentielles. كيفاش كنت كنقرا les cours؟ Les cours كنت كنتبع مع المسكي، اغلبية تاع les cours تبعتهم مع المسكي. المسكي هو الصراحة ناضي بزاف، كيعطيك les bases تاع les cours، ولكن الا بغيتي تطور من راسك بزاف، وهذه ضرورية حيت les concours كيكونوا niveau تاع صحاب prépa، donc خاصك تطلع. كنت كنقرا les cours عاوتاني من واحد ال site سميتو Bib Math. هذا Bib Math كيكون عامر ب les cours و les exercices و les résumés و les astuces. هذا ال site مخير بزاف بالنسبة لواحد باغي يطلع ال niveau ديالو في ال maths. زيد عليها كنت كناخذ les exercices من واحد الكتاب سميتو Césamath. كاع هاد les liens غادي نحطهم في les descriptions ياك، وغادي نحط واحد drive قديتو في كلشي. دابا في S4، S4 الصراحة ما كنتش عاطي ليها اهمية بزاف، حيت اغلبية تاع les cours اللي كانوا فيها ناس كنا كنقراو probabilité و statistique و recherche opérationnelle، وانا déjà عندي شوية مع ال maths، يعني statistique و probabilité كاع ما كانوا كيشكلوا ليا واحد المشكل كبير. وبالنسبة للنص الاخر كان informatique، ما كان صعيب بصراحه. donc انا اي وقيته خاوية كانت عندي كنخدم فيها. ما خاصكش تضيع حتى وقت، حيت دابا مثلا علاش؟ حيت مثلا ديري في l'EST هو ما قاريش ال maths وهو غادي يدوز مع صحاب la fac ولا FST اللي كيقراو ال maths، donc خاصك تكون كت préparer مزيان، ما تضيع حتى دقيقة عندك. في S4 جات وقيته تاع رمضان. انا في رمضان صراحة كانت واحد البركة في الوقت، قديت نسالي 70% من les cours اللي كاينين، وساليت les concours تاع l'ENSET، ماشي كاملين حتى انا خدمت غير اللي عندهم correction، خدمت واحد تقريبا خمسه. من بعد خدمت واحد ال concours تاع l'EHTP، ومن بعد كنت كنخدم les exercices تاع TD تاع صحاب prépa، وبالضبط صحاب prépa TSI، حيت ال niveau ديالهم كيكون مابي، ولكن من بعدها عاد غندوز لصحاب M. فين صافي سالينا من S4 ودزنا وقيته تاع stage. stage كان فيه شهرين، بديت كن préparer les concours، بديت كن préparer ب niveau طالع، خدمت les classiques. دابا شنو هما هاد les classiques؟ دابا غالبية عند صحاب prépa كيكونوا des questions classiques كيتحطوا، ما يمكنلكش تجبدهم من الدقة الاولى حيت vraiment صعب بزاف. donc انا شنو كنت كندير في هذيك اللحظه؟ انا ما كنضيعش وقت، انا كنشوف ال question كنفكر كيفاش ممكن نخرجها، ولكن هي صعيبة بزاف. donc انا كنشوف ال question، كنشوف correction، وكنحاول نفهم ال correction وكنكتبها وكنسجل معاها l'astuce اللي خدموا بيها باش نجمع اكبر عدد تاع les astuces. تقريبا خدمت واحد خمسة تاع ال classiques: classique série Stirling، série harmonique، intégrale de Gauss، zêta et zêta de Riemann alternée، وخدمت réduction d'endomorphisme. صح كانوا بزاف تاع ال classiques، ما قديتش نخدمهم كاملين. حاولوا تاخذوا مثلا les informations على هذاك الكلاسيك، مثلا intégrale de Gauss راه عنده des propriétés ديالو، série harmonique عندها propriétés ديالها. فين كتخدم les classiques صافي كتكون طلعتي ال niveau. من بعد شنو؟ في الشهر الثاني من stage مشيت كنخدم les CCP. صراحة هاد les CCP كانوا صعاب بزاف، خدمتهم من واحد ال site سميتو Math France. علاش هاد ال CCP صعيب؟ حيت واحد ال concours كيدوزو صحاب MP تاع فرنسا، صحاب classe prépa تاع MP. خدموا niveau MP، ما تخدموش niveau PSI. واخا PSI مزيان، ولكن niveau تاع MP كيكون مجهد وكيعاونكم بزاف. الا شاط لكم الوقت حاولوا تخدموا concours تاع Mines و 3A، واحد ال concours سميتو E3A، ولكن الا ما كفاكمش الوقت حاولوا تخدموا غير les CCP. صافي، انا حاولت نخدم les CCP من 2002 حتى 2018، كاينه la correction ديالها، ولكن انا ما كنخدموش كامل، كنخدم غير داكشي اللي عارفه. ال correction فهمتها كنخدم هذاك l'exercice، correction ما فهمتهاش صافي كل واحد داك CCP. صافي، فين ساليت انا من هاد les CCP بديت كنخدم les concours تاع l'ENSIAS، تاع l'EHTP و l'EMI. وفين كتخدم les CCP و les classiques كيجيك هاد les concours تاع l'ENSIAS و l'EMI و l'EHTP كيجيوك ساهلين، ماشي ساهلين ولكن فهمتي كيكونوا صعاب، ولكن ما كتضيعش وقت بزاف كيف ما الا ما كنتيش خدام. صافي، انا فين ساليت من ال maths مشيت كندوز ال physique، وصراحة انا ماشي احسن واحد غادي يوريك كيفاش ت préparer ال physique. المهم كاين بنادم كي préparer ال physique احسن مني، انا ما عندوش في هذه النقطه، ما عندوش في نقطة ما كنفهمش فيها. فين مشينا كندوزو les concours، حيت انا صراحة دوزت خمسة كيف ما قلت لكم: l'ENSEMER، l'ENSA جديده، l'ENSET، l'INPT و l'ENSIAS. صراحة فين préparer يت داكشي اللي عاودت لكم، قديت بعدا نجيب جوج تاع les grandes écoles، l'INPT و l'ENSIAS، وقديت نجيب l'ENSET من liste principale. donc حاول ما ت stresser ش بزاف. Donc تي كيفاش خاصك ت préparer les concours؟ حاول تقرا les cours، تخدم les exercices ديالهم، حاول تخدم les exercices niveau بساط. في كنقول بساط يعني حاول تخدم les exercices تاع صحاب SMA، من بعد عاد تحاول تطلع ال niveau، يعني خدم les exercices تاع صحاب prépa. فين تسالي مع les cours و les exercices، سير خدم les concours تاع l'INSET، حيت concours تاع l'INSET كيكون niveau ما بيش. عاد من بعدها سير خدم les classiques، خدم les CCP. ممكن هذه النقطة تختلفوا معايا فيها، تقول مثلا يمشي يخدم les concours تاع l'ENSIAS و l'INPT. ممكن الواحد والطريقة ديالو. انا الطريقة اللي درت، خدمت les classiques، les CCP، عاد les concours تاع les grandes écoles. ممكن انت تخدم les classiques، عاد les concours تاع l'ENSIAS و l'INPT، عاد تمشي لل CCP. او واحد النقطة ممكن نتفقوا عليها، بانه خاصك دوز les classiques هما الاولين، عاد ممكن دوز les concours تاع bac plus 2 ولا les CCP. المهم les classiques هما les bases، عاد من بعد شوف انت والراي ديالك، تخدم les CCP ولا les grandes écoles. دابا هنا نعطيكم واحد tips and mistakes انا كنت درتهم. المهم les tips، حاول انت وصحابك ولا القسم ديالك تكريو واحد ال groupe اللي تبارطاجيو ما بيناتكم les concours، les informations، les annonces اللي كاينين. هادشي كيعاونكم بزاف. مثلا واحد لقى astuce تعطيها للاخر، حيد عليا هذيك الفكرة بان هذاك قد ياخذ يا بلاصتي. الا عاونتوا بعضياتكم راه غتهز ال niveau. في الاخر كل واحد و l'effort اللي كيعطي. هذه ال tip الاولى. ال tip الثانيه، site PipMath، حاولوا تاخذوا منه اكبر عدد تاع les astuces وتاع les théorèmes. فين كتكون خدمتي واحد CCP مثلا، كاين des CCP exercice من هذاك CCP كتحط في les concours تاع les grandes écoles. مثلا كاين واحد CCP فيه واحد ال polynôme سميتو polynôme de Lagrange. هاد ال polynôme de Lagrange تحط في concours تاع l'ENSIAS. فين كتكون قريتي مثلا هاد polynôme de Lagrange، سير كتب polynôme de Lagrange PipMath، اعطيك كاع les propriétés ديالو، قيدهم وفهمهم، حيت الا فهمتيهم وتحط exercice فيه polynôme de Lagrange غتبقى تخرجوا direct. tip الثالثة ولا ال mistake الاولى هي حاولوا ما تخدموش بواحد ال niveau اللي صعيب بزاف، حاولوا تعرفوا شنو تخدموا، عينك ميزانك. وواحد ال tip اخرى، ماشي بالضرورة داكشي اللي قريتيه وخدمتي في les CCP وخدمتي في les classiques كتلقاه، ممكن ما تلقاهش. في كيقول كان نخدم les classiques ولا CCP، راه منهم كتاخذ les astuces، كتعرف مثلا شنو تقدر. مثلا الا كانت عندك la somme وما عرفتيش تخدمها، من بعد كتعرف بانه كاين واحد l'astuce بانك تقد تفرق la somme تاع les pairs بوحدهم، la somme تاع les impairs بوحدهم. كتعرف مثلا كيفاش تتعامل مع les intégrales، كتعرف مثلا كيفاش déterminer la convergence. يعني ماشي بالضرورة تحفظ هذاك les propriétés ولا les CCP ولا les classiques. ممكن تحفظهم الا بغيتي، وممكن يكون عندك زهر وهذاك l'exercice يتحط لك، ولكن فهم les astuces، حاول تجمع اكبر عدد تاع les astuces. وواحد tip اخرى، حاولوا تخدموا غير داكشي اللي فيه les corrigés. ما تمشيش بعيد وتخدم شي حاجة ما عندهاش ال correction ديالها. حاول تخدم داكشي اللي عنده ال correction باش تعرف واش انت ضابط هذاك الدرس، واش عرفتي كيفاش تخرج. المهم هادو هما les tips وال expérience ديالي كيفاش دوزت انا هاد les concours. نتمنى هذا الفيديو يكون عجبكم. غادي نكريي واحد chaîne اخرى ندير فيهم غير les podcasts مع الناس اللي جابوا les concours ات وجابوا des مدارس اخرين. غتكون بحال sous forme تاع les podcasts تاع orientation تاع الشباب اللي يلا طالعين ال bac plus 2 وطالعين الباك، وان شاء الله كلشي يستافد ويعرف شنو باغي يدير. ونتلاقاو في الفيديو الجاي.